السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي، مرحبا بكم في قناة إديكاسيون بلوس. غادي نكملو سلسلة ديال الشروحات ديالنا الخاصة بمادة الفيزياء. كنا توقفنا عند الفرض الأول في الدورة الثانية، من بعد ما درنا 3 دروس ديال الكهرباء. دابا غادي نشوفو هاد الفيديو هذا، غنشوف فيه الدرس الرابع إن شاء الله. هاد الدرس الرابع هو نوعا ما كبير بزاف، لذلك غادي نقسمو على جوج. غندير فيه نص في هاد الفيديو، نص في فيديو آخر إن شاء الله. عندنا العنوان ديال الدرس كورون إلكتريك اي طونسيون إلكتريك، التيار الكهربائي والتوتر الكهربائي. عندنا التيار الكهربائي والتوتر الكهربائي، هذا هو عنوان الدرس. غنشوفو شنو هو التيار الكهربائي ونشوفو شنو هو التوتر الكهربائي. عندنا أولا لي سورس دو كورون كونتيني، غنشوفو مصادر ديال التيار المستمر. غنشوفو المصادر ديال التيار المستمر. هاد التيار الكهربائي المستمر فين كيجينا، ما هما المصادر ديالو؟ عندنا لي بيل، لي باتري، لي بانو سولير اي كيلك جينيراتور سون دي سورس دو كورون كونتيني. قالك بان هاد الأعمدة والبطاريات وهادوك الألواح الشمسية والمولدات بصفة عامة، وعدة قالك كيلك جينيراتور، عدة مولدات سون دي سورس دو كورون كونتيني، هما قالك مصادر ديال التيار الكهربائي المستمر، تيار كونتيني، تيار مستمر. إذن هاد التيار الكهربائي المستمر مصادر ديالو هما الأعمدة والبطاريات والألواح الشمسية، لي بانو سولير. غنشوفو مثال، ها هما مثلا الأعمدة. الأعمدة كما قلنا هادو هما المثال ديالهم، قطب موجب قطب سالب. عندنا لو باتري، البطارية، مثلا هذه بطارية على ما أظن ديال السيارة ولا على ما أظن. المهم هذا هو الباتري، هذه هي البطارية. عندنا قطب موجب هنا وهنا قطب سالب، هنا قطب موجب وهنا قطب سالب. عندنا اون سامبوليزي الكورون إلكتريك كونتيني باغ. هاد الكورون إلكتريك كونتيني كنرمزو ليه بهاد الرمز ديال تساوي ولا دي سي، كنرمزو ليه بهاد دو سامبول. هاد الكورون كونتيني كنرمزو ليه بالرمز ديال تساوي ولا الرمز ديال دي سي، الرمز ديال تساوي ولا الرمز ديال دي سي. إذن هذا كمقدمة ديال لي سورس ديال هاد الكورون كونتيني. نشوف الفقرة الثانية، لو سونس كونفونسيونيل دو كورون كونتيني. لو سونس كونفونسيونيل دو كورون كونتيني، منحى الاصطلاحي ديال التيار الكهربائي مستمر. دابا حنا عندنا التيار الكهربائي عندو منحى ديالو. المنحى فاش كيمشي؟ حنا غادي نستخرجو هاد المنحى هذا، غادي نديرو اكسبيريونس، واحد التجربة. عندنا التجربة الأولى والتجربة الثانية. كما كتشوفو هنا عندي القطب الموجب وهنا القطب السالب، وعندي هنا لي في دو كونيكسيون، وعندي هنا واحد لانتربيتور، واحد القاطع، وعندي موتور، واحد محرك. كما كتشوفو ملي ربطنا هاد الدارة هادي، لاحظنا بان المحرك المنحى ديال الدوران، شتو هو هاد السهم هذا هو المنحى ديال الدوران، كيدور في الاتجاه هذا. عندي هنا القطب الموجب هنا القطب السالب، المنحى ديال الدوران هو هذا. خلينا نفس التركيب، بدلنا غير هاد العمود، هاد البيل هذا كما كتشوفو نفس التركيب، بدلنا غير العمود. درنا القطب الموجب هنا ودرنا القطب السالب هنا، العكس ديال هنايا. درنا القطب الموجب هنا والقطب السالب هنايا. لاحظنا بانه كيدور في الجهة المعاكسة. في الأول ملي كان القطب الموجب هنايا كان كيدور في هاد الاتجاه، ملي ردينا القطب الموجب هاد الاتجاه ولا كيدور في الاتجاه الآخر. إذا كنلاحظو بأن التيار الكهربائي كيمشي في هاد المنحى هذا، التيار الكهربائي المستمر كيمشي في هاد المنحى هذا، من القطب الموجب للقطب السالب. نفس الشيء هنايا، من القطب الموجب للقطب السالب، من القطب الموجب للقطب السالب. Le sens de rotation du moteur change quand on inverse les bords de la pile. يعني المنحى ديال الدوران ديال الموتور كيتغير ملي كنانفيرسيو، كنغيرو، كنبدلو هادوك الاقطاب ديال لو بيل. ها هو كان كيدور في الاتجاه هذا ملي كان القطب الموجب هنا والقطب السالب هنايا. ملي غيرنا القطب الموجب والقطب السالب تغيرت الروتاسيون ديالو، الاتجاه ديال الدوران. لو كورون إلكتريك a un sens qui dépend de branchement des bornes positifs et négatifs du générateur. قالك بان الكورون إلكتريك المنحى ديالو متعلق بالبرانشمون ديال التركيب ديال القطب الموجب والقطب السالب ديال المولد.
دائما المنحى ديال التيار الكهربائي عنده علاقة بالقطب الموجب والقطب السالب. كان القطب الموجب هنا والقطب السالب هنا غيمشي للمنحى في هاد الاتجاه، كان العكس غيمشي للمنحى في هاد الاتجاه هذا، المنحى الصلاحي ديال التيار الكهربائي. غنشوفو دابا لا ديود، عندنا اون سامبوليز لا ديود باغ. عندنا الديود هذا هو الرمز ديالو. لا ديود راه قلنا واحد الجهاز هو بالعربية صمام ثنائي كيسمح بمرور التيار الكهربائي في اتجاه واحد. هاد الديود هذا هو واحد الصمام ثنائي كيسمح بمرور التيار الكهربائي في اتجاه واحد. هذا غير مثال، هذا كيفاش هو في الجهاز كيفاش داير في الحقيقة. هذا التمثيل الاصطلاحي ديالو. عندنا كيما كتشوفوا هاد البلاصة اللي ملونة بالأسود، اللي فيها الأسود هي المنحى ديال السهم هذا، وهاد البلاصة اللي فيها لون كري ولا ما عرف هاد اللون هذا كيفاش داير. إذا هي كنديرو لها هاد الحاجز هذا، هاد اللون هذا الكري كنديرو لها الحاجز هذا. إذا هكا كندير ليه التمثيل الاصطلاحي ديالو. هاد البلاصة اللي كان فيها الأسود كندير لها السهم، والبلاصة الملونة بالكري كندير لها حاجز. إذا المنحى ديال التيار الكهربائي في الاتجاه، المنحى ديال هاد الصمام الثنائي الاتجاه اللي غيمر فيه التيار الكهربائي خاصو يمر في الاتجاه هذا من هنا ويمشي. في العكس لا، العكس غادي يوقف هنايا، ماغاديش يدوز التيار الكهربائي. عندنا لو سونس باسون، المنحى اللي كيمر فيه. إلا دوزنا التيار الكهربائي في الاتجاه راه غيدوز ليا كيما كتشوفو الحاجز كيدوز من هنا، غادي يدوز مع السهم. نفس الشيء هنايا، هذا راه التمثيل الاصطلاحي ديال هاد الصمام الثنائي ديال لا ديود. إذا غيمشي في نفس الاتجاه. إذا هنا لا سونس باسون منحى ديال المرور. كاين لو سونس بلوكون، المنحى مغلق ولا ما غاديش يمر منو التيار الكهربائي. كيما إلا داز التيار الكهربائي من الاتجاه هذا، إلا مر التيار الكهربائي في الاتجاه هذا غادي يرتطم بهاد الحاجز هذا، هاد الجزء الملون بالكري غيرتطم بهاد الحاجز اللي ماغاديش يمر التيار الكهربائي. نفس الشيء بالنسبة للتمثيل الاصطلاحي، غادي يجي التيار الكهربائي هنا وهنا غيلقى الحاجز هذا ماغاديش يمر التيار الكهربائي. إذا هذا هو الدور ديال لا ديود، كيسمح بمرور التيار الكهربائي في اتجاه واحد. الصمام الثنائي يسمح بمرور التيار الكهربائي في اتجاه واحد. غنشوف واحد التجربة اكسبيريونس. قلنا في الاكسبيريونس الاولى بان التيار الكهربائي كيمشي بالقطب الموجب والقطب السالب. مزيان، اذا غيمشي التيار الكهربائي من هنايا، حنا هاد لا ديود شوفوا كيفاش ركبناها. ركبنا الحاجز هنا، اذا قلبناه ما درناش في الاتجاه ديال المرور ديال باسون، درنا في الاتجاه ديال بلوكون. اذا غيملي التيار الكهربائي من هنا غادي يجي غادي يوقف هنايا، غادي يوقف التيار الكهربائي هنا. اذا المصباح لا يضيء، ماغاديش يوصل التيار الكهربائي. اذا هذا عبارة عن قاطع التيار مفتوح، عبارة عن قاطع التيار مفتوح. لأنه علاش ما كيسمحش بمرور التيار الكهربائي، غادي يوقف التيار الكهربائي هنايا. ديود برونشي دون لوتر سونس، شدينا الديود هذا وبدلنا الاتجاه ديالو في الاتجاه هذا. كما قلنا في التجربة الأولى بان التيار الكهربائي كيمشي من قطب موجب، إذا غيمشي التيار الكهربائي هنا الصمام الثنائي المنحى ديالو في منحى التيار، عندنا نفس المنحى ديال المرور السونس باسون. إذا غيمر التيار الكهربائي كما كتشوفوا المصباح يضيء، لا لومب بغيل كما كتشوفوا. إذا هذا هو منحى ديال التيار الكهربائي. والدور ديال الصمام الثنائي يسمح بمرور التيار الكهربائي في اتجاه واحد. Dans un circuit électrique, le courant électrique circule toujours de la borne positive vers la borne négative. في واحد الدارة كهربائية التيار الكهربائي دائما كيمشي من القطب الموجب للقطب السالب. دائما في أي دارة كهربائية التيار الكهربائي كيمشي لنا من القطب الموجب للقطب السالب، من القطب الموجب في اتجاه القطب السالب. على الاكستيريور ديال الجينيراتور بطبيعة الحال هنا في الدارة، ماشي وسط الجينيراتور، هنا خارج الجينيراتور في الدارة. On représente le sens de courant par une flèche placée sur un fil de connexion. قال لك كنرمزو لهاد التيار الكهربائي بهاد لي فليش هادو، هاد لي فليش هادو شفتو بالأحمر، هاد الأسهم هادو، هاد لي فليش هادو كيكونو على لي في دو كونيكسيون، كنمثلوهم على لي في دو كونيكسيون على سلاك التوصيل. كنمثل لي فليش هنايا. إذا إلى هنا نكون وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. هذا هو الشرح ديال الفقرة الأولى في هذا الدرس الرابع، لأن الدرس كبير بزاف. غنشوفو من بعد كيفاش في الفيديو التاني نشوفو كيفاش نحسبو كورون
وغنشوف كيفاش كنحسبو لا طونسيون لأن فيه حساب بزاف. الفقرة الأولى عاود نخصصها غير لي سورس ديال الكورون كونتيني، مصادر ديال التيار مستمر، ونشوف لا سونس كونفونسيونيل ديال الكورون إلكتريك، منحاز السلاحي ديال التيار الكهربائي. نتمنى الفيديو ينال اعجابكم، ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، تابوناو في القناة وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل الاستفادة ان شاء الله.